قطع المجاري من بداية المشروع لحد هاي اللحظة. حطوا لنا ابو الستة. ابو الستة. ابو الستة هيك بوري هيك. اجيت للمقاول وقلت له هذا ما يصير. وقام يحكي ويغلط. وهسه الماء يطلع لبيوتنا. مشاهدينا نفكر نحيل المشروع على اي وزارة، 500 ميجا كهرباء، محطة غازية، وكل شيء موجود وكل شيء متوفر، وما شاء الله احنا بلد النفط، وهاي المحافظة فازت بالمرتبة الاولى. بيش؟ خط الفقر. واحمل وزارة البلديات، المديرية العامة للمجاري، مسؤولية سخط المواطن اللي حكى قبل شوية. هاي الحلابه يسموه 100,000 مقاول اسمه. كان هذا المشروع صار عله وغضب على المحافظة. يعني النفق هذا تعبان، الشوارع تعبانة، شو المحافظة؟ ما شو المحافظات باقية، الناصريه، البصرة، الديوانيه، الحلة، العمارة، ليش احنا بنسموه؟